النهارده هنتكلم عن الفرق ما بين الايتنج ديس اوردر والديس اوردر ايتنج. في الاول الايتنج ديس اوردر ايه هو؟ ده اضطراب نفسي. هو في الحقيقه مش اضطراب واحد، هم اكتر من اضطراب نفسي. بيكون متميز بالاتي: بعدم التحكم في الرغبه في الاكل. ثالثا يكون في سلوك قهري للقيء او لترجيع الاكل اللي اكله. الايتنج ديس اوردر نوعين كبار، هما البوليميا نرفوزا والانوركسيا نرفوزا. الانوركسيا نرفوزا هو اضطراب فقدان الشهيه العصبي، وده بيكون الشخص فيه متصور نفسه اكثر وزنا او امتن من حقيقته الطبيعيه. الاضطراب الثاني هو اضطراب البوليميا نرفوزا او الشره العصبي، وده الشخص فيه بيسعى انه ياكل كميات اكل كبيره لانه متصور نفسه انحف من ما هو في الطبيعه، وعايز يوصل للوزن اللي هو يتصور انه ده مظبوط بالنسبه له. الحاجة التانية وهي الديس اوردر ايتن. ده مشكلة بتحصل لناس كتير جدا، وهي انه الناس يكون عندها ميل اكتر لبعض انواع الاكل او لكميات اكبر من الاكل، او العكس، عدم ميل لبعض انواع الاكل، ما يقدرش ياكل انواع معينة، او بياكل بكميات اقل من غير ما يكون في بقى اضطراب في صورة الجسم ولا سلوك قهري بالقيء ولا حاجه زي كده. وجزء كبير من الديس اوردر ايتنج ده بيكون ناتج عن سلوك تعويضي نتيجه للكآبه، للحزن، للاحباط. بعض الناس لما يكون عندها شيء مضايقها فتقوم تعوض ده في الاكل، او هو ده الشيء اللي بيخرجوا فيه طاقتهم، او بيجدوا فيه بعض السلوى او المتعه، يعني اذا هم متضايقين من حاجه. وبالتالي ديس اوردر ايتنج ده في حد ذاته مش مرض، لكن هو عاده بيكون عرض لبعض المشكلات النفسيه اللي قد تكون موجوده عند الشخص.